بناتي الامارات عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنعمل النهارده بقى طبق من الاطباق اللي ناس كتير قوي بتحبه. الاطفال والكبار. هو فتة الكريسبي. ليها كذا مكون كده يعني هنجهزها واحده واحده مع بعض وهنعمله باسهل طريقه. والنتيجه هتكون تحفه. لو اول مره تعمليها يطلع معاكي حلو جدا لانه يعني بسيط قوي. وممكن يكون بيتباع في المطاعم غالي قوي، هو يعني بسيط جدا يعني. هنبدأ طبعا بأول مكون ان انا بجهزه، هو العيش اللي بيتحط على الفتة. انا بجيب العيش السوري من اي مطعم طبعا، يعني بحطه في الفرن يتحمص شويه. يعني انا المره دي كنت حاطاه كده زي ما هو، ما كنتش مقطعاه. ممكن تقطعيه بالسكينه، ممكن تقطعيه بالمقص، ممكن تقليه في الزيت، مش بياخد 5 دقايق يعني. بس انا بحس ان هو في الفرن بيكون اخف، فيعني انا المره دي كنت مدخلاه زي ما هو كده في الصينيه في الفرن. وبعد ما اتحمص انا طلعته كسرته زي ما انتم شايفين، وكان جاهز. ما بياخدش وقت يعني. كده جهزنا العيش، ودي اول خطوه. تاني خطوه هجهزها هي تجهيز التوميه. طريقتي في التومية يا بنات أنا معتمداها بقالي كتير جدا. يعني بتكون النتيجة منها تحفة. أنا بجيب كوباية، يعني لو مج الشاي عندك، أو كوباية نص لبن ونص مية. وبحط عليها معلقتين كبار من النشا. وبحطهم على النار شوية لحد ما يتقلوا. وبضيف عليهم فصين من الثوم وهم على النار، وبرفعهم من على النار وبسيبهم يبردوا شوية. وبعدين بضربهم في الخلاط مع معلقتين من المايونيز ومعلقتين من الزبادي وربع معلقة من الخل وعصرة ليمونة، وطبعا ربع معلقة من الملح، وربع كوباية من الزيت. ربع كوباية معيارية يا بنات، يعني ممكن نقول معلقتين 3 كده من الزيت، بضيفهم واحدة واحدة. طبعا الزيت بيكون اخر مكون بضيفه واحدة واحدة. وبس، وباخد يعني اجمل تومية ممكن تاكليها والنتيجة بتكون حلوة. بتكون بتحسي ان هي خفيفة بس في الاول، ده القوام بتاعها، وبعد كده بسيبها شوية بتتقل، وبتكون هتشوفوها كمان شوية لما نجهز بقية مكونات الوصفة، بتكون تحفة جدا. تالت حاجة بقى هجهزها في الوصفة بتاعتنا هي طبعا الرز. بجيب كوبايتين، او شوفي بقى المقدار اللي انتي تحبيه. ده رز بسمتي، انا هعمل كوبايتين من الرز البسمتي. معاهم بصلايه مبشوره، ربع معلقه من الفلفل، ربع معلقه من الكركم، توم باودر، بصل باودر، قرفه، عود قرفه. ممكن مكعب مرقه دجاج. لو عندك بهارات الكبسه ممكن تحطي برضو ربع معلقه. وملح طبعا. تمام. طبعا انا ما بنقعش الرز، انا بغسله وبصفيه من الميه كويس. وبعدين بقى بجيب الحله بتاعتي تكون سخنه طبعا، وبحط بنزل فيها بشويه من الزيت كده يكونوا حلوين، يعني 3-4 معالق زيت. وبنزل بالبصلايه المفرومه بتاعتي. بقلبها شويه، وبعدين بنزل بالبهارات بتاعتي. دي خطوه طبعا يعني بتكون بتفرق جدا في طعم الرز، لان انا بشوح الاول البهارات بتاعتي مع البصل لحد ما يعني اشم ريحه كده حلوه قبل ما احط الرز بتاعي. يا دوب كده دقيقتين بس على النار او اقل كمان يعني. لحد بس ما اشم ريحه البهارات بتاعتي، وبعدين هنزل بالرز المغسول المتصفي. تمام كده. وهديهم طبعا تقلبتين كده حلوين مع بعض. انا هنا مقدار الرز عندي كوبايتين، فهضيف عليه المفروض اضيف 4 كوبايات من الميه، بس انا بحب اقلل شويه مقدار الميه عن المقدار، يعني مش بضعفه، يعني بقلل منه شويه. يعني كوبايتين الرز هحط عليهم 3 كوبايات ونص ميه. انتوا عارفين طبعا الرز البسمتي بياخد يعني كوبايه بتاخد كوبايتين ميه غير الرز المصري، بس انا بحب اقلل شويه علشان يطلع مفلفل معايا. طبعا الميه تكون سخنه جدا. تمام كده. بس انا كده هغطي على الرز بتاعي وهسيبه يستوي. لما بيقرب يعني الميه بتاعته بتتشرب زي ما انتم شايفين كده. بضيف عليه مكعب من الزبده، بيديله لمعه كده وطعم حلو. فدي برضو
خطوة من الخطوات اللي انا بعملها في الرز، وبتفرق جدا في الطعم. كده خلصنا الرز. هوطي عليه طبعا خالص واسيبه لحد ما يستوي تماما. نيجي بقى لتجهيز الفراخ بتاعتي او الكريسبي. عندي صدور فراخ كنت متبلاها. هقطعها قطع، يعني زي ما تحبي الحجم اللي تحبيه. بحب اقطع يعني قطع صغيره بحيث ان هي تدي معايا كميه. تمام. زي ما انتم شايفين. انا عايزه اقول لكم ان استعمال المقص في تقطيع الفراخ او العيش، او يعني استخدامه في المطبخ عموما بيسهل عليا حاجات كتير. فدايما بحب اقطع البانيه او يعني العيش بالمقص، بيبقى اسهل بكتير قوي من السكينه. انا قطعت الصدور بتاعتي اللي انا كنت متبلاها قبلها بزبادي وزعتر وتوم باودر وبصل باودر وملح وفلفل. تمام كده. يعني على الاقل تقعد في التتبيله يعني ساعتين. لو قبلها بيوم طبعا هتبقى حلوه قوي. الكفر اللي انا هغطي بيه بقى الكريسبي بتاعتي هو كوبايه من الدقيق، ربع كوبايه من النشا، زعتر وتوم باودر بصل باودر، كركم، مش عايزه انسى بس جنزبيل، بهارات فراخ. تمام كده. علشان طبعا يديني طعم حلو وريحه حلوه للفراخ. هغطيها كويس قوي بالكفر بتاعي ده اللي هو اللي انا مجهزاه في البيت برضو زي ما انتم شايفين. بس مفيش اسهل من كده. وهقليها في الزيت، والزيت يكون غزير ما يكونش سخن قوي علشان برضو الفراخ تاخد وقتها في السوا زي ما انتم شايفين. كده انا خلصت المكونات بتاعه الطبق وجمعت الطبق بتاعي. التوميه والعيش والرز والكريسبي، وبجد كان طعمه تحفه قوي. ومفيش اسهل من كده، وجربوها تعملوا ان شاء الله احسن من كده. ويا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو، ولو استفدتوا من الفيديو حطوا لايك واشتركوا في القناه، واشوفكم فيديو جديد ان شاء الله.